السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. نستضيف السيد الميلودي بن عبد الجليل على المباشر على قناتكم هاك وليلي. السيد الميلودي بن عبد الجليل نقدروا نحيدوا الميلودي ونخلوا عبد الجليل ونخلوهم بجوج. السي الميلودي بن عبد الجليل، عندنا معك اليوم 10 أسئلة. نبداو بالسؤال الأول، وهو اشنو تقول لاصحابك اللي معاك لا في الخدمة ولا معاك برا من الخدمه؟ اشنو راك توصل ليهم وشنو راك تقول لهم السي الميلودي بن عبد الجليل؟ تنشكروك اخي العزيز الصحافي قناة هك وليلي عن الاستضافة ديالك، وتنشكروك على السؤال ديالك اللي كان اليوم في محله عن الاصدقاء وعلى الاصحاب. تنشكروك بزاف وتحياتي لك. خوتنا وخواتاتنا، ما تنساوش تابوناو معنا على الصفحه، الله يسهل عليكم، وتحياتي لكم مع خوكم الميلودي بن عبد الجليل. نهار تكون معاهم يقولوا لك راه معاك، ونهار تطيح يقولوا لك ربي معاك. حنا من بكري معنا ربي، ما معناش العربي يا خويا. كلشي فايت الشمايت. الله يلعن بو الوقت اللي خلاتنا نعطوكم قيمة، يا اللي ما عندكم قيمة. كاين اللي لسانو لحلاح وقلبو دباح اخويا. السن يضحك للسن والقلب فيه خديعة خويا. كيف ما قلتي، هما راه عندهم جوج وجوه وخلاو غير وجه واحد. ترى بغا يتصرفق امم ترى فينا وجه بعدا عاد تصرفقهم شي حاجه، واخا تكون فيها الخسارة عما يستيقش لك بنادم الخبار كل ربح. بلاصتهم في القلب راحت، بقى فيها غير العيب اللي قالوه والقلب اللي كان محروق من جهتهم. عطاهم العسل الحر وعطاونا القطران المر. عرفتي يا خويا، من نهار طيح قسما بالله العظيم ما تلقى شي واحد، تولي غير بوحدك، وفي الاخر تيخسروا عليك وهو اللي داير راسو. صعيب تثيق في شي واحد، وبالاخص في هذا الوقت ما بقاش الثقة ولا شي واحد يبغي لك الخير. السي الميلودي بن عبد الجليل، تحياتي ليك وتنشكرك على الاستضافة ديالك مرة اخرى. ومع ذاك الوقت ما قدرناش نكملوا معك الاسئلة كاملين، يلا كان سؤال واحد. تنشكرك بزاف، والقرطاس راه وصل لجميع الاصدقاء ديالك، الهضرة كانت في المتناول، وتنشكروك بزاف وتنطلبوا منك كلمة الاخيرة. تنشكروك اخي العزيز ومرحبا بك في اي وقت. وال message راه وصل للشميت، والحمد لله اللي كنا معاهم رجال وكاين الله. وتحياتي لك اخي العزيز.